أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. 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 النار ذات الوقود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم आवाज से पढ़िए. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وما نقموا وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي له ملك السماوات والأرض
والله على كل شيء شهيد. الذي له ملك السماوات والأرض والله على والله على كل شيء شهيد. والله على كل شيء شهيد. والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن ال... إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم يتوبوا ثم لم يتوبوا ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم يتوبوا يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. जी दोबारा शुरू से बोलिए. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج بروج. بروج واليوم الموعود. واليوم الموعود وشاهد ومشهود. وشاهد وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود. النار ذات الوقود
إذ هم عليها قعود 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 وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود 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 وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وهم على ما وهم على ما وما نقموا منهم وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله بالله العزيز الحميد إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد إلا إلا أن يؤمنوا بالله أن يؤمنوا أن يؤمنوا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد حميد حميد حم- حميد الذي له ملك السماوات والأرض الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا إن ال... إن إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق